انا بالنسبة لي انا ما بتزوج مثلا و بطيء. ممكن ان تكون تقارب من القوات. لا، نحن اولا نحن اسم كتلتنا كتلة التيار الوطني. بطيء. شادي وجابي comedy show 3 9:30 المساء على الجديد. شادي وجابي.